وسهلا. اليوم عندنا كرهبة هونداي سانتا في، فيها مشكلة. نشوفوا شنو المشكلة نتاعها، نعملوا لها الدياغنوستيك نتاعها ونشوف. يلا نعملوا اوتوماتيك. اوكي، انجن 2 لتر 2.4. اوكي اوكي، عندنا زوز كودات اللي هما ريد فولت كود. عندنا ميس فاير سيلندر 3. عملت تيست للبوبين والانجكتور وللبوجي، الثلاثة طلعوا جود كونديشن. نتعدوا للتيست اللي بعده، فعملت تيست ميكانيك ريلاتيف كومبريشن تيست باش نشوف ايش عندي وما عنديش. كيف ما نشوفوا لهنا، هذا السلندر رقم 3 طايح، يتعاود لهنا طايح، يتعاود لهنا طايح، يتعاود لهنا طايح زاد. بالنسبة لليوم ما كملناش، الدنيا ظلامت، وهذا هو اللي صار يعني. نكملوا غدوة ان شاء الله. هاي، السلام عليكم.